خوتي خواتاتي، السلام عليكم. هذه الأخت ديالي بشرى بالمهدي، مزيودة 28 فبراير 1975. سبحان الله، حتى لالا خديجة مزيودة في هذا اليوم، وأنا مزيودة في 8 ماي 72. سبحان الله، حتى مولاي الحسن مزيود في 8 ماي. سبحان الله. شوف اخوتي خواتاتي، اليوم عيد الميلاد ديال بشرى بالمهدي الاخت ديالي. شوفوا شنو دارت لها اسماء زروال. شوفوا، راني ما بغيتش نصور لكم التصويره كلها، لان الا صورت لكم التصويره كلها ما بغيتش، ولكن تنتمنى انكم تمشيوا للتويتر ديالها وغادي تشوفوا التصويره كلها باش تعرفوا اسماء زروال والمافيا ديالها اش داروا ليها. هانتوما تتشوفوا اخوتي اخواتاتي، راه طبله عامره بداكشي. فهمتوا واش بغيت نقول لكم؟ وراه السويك ديالها شكنا عند راسها، شتيو على حالها فاش هي نهار عيد الميلاد ديالها. غادي تمشيو اخوتي خواتاتي الفيديو اللي العنوان ديالو مسار اسماء زروال من الرصيف الى السلطه، اسماء زروال دي تروتوار او بوفوار، وغادي تعرفوا تقي شر من احسنت اليه، وغتعرفوا شكون اللي طلع اسماء زروال ودخلها للقصر، وشكون اللي وصلها انها تحكم المغرب، وكيفاش تتجازي الناس او الانسانه، كيفاش هي تتجازي اللي قدامكم الانسانه اللي دخلت هالقصر الملكي باش المافيا ديال اسماء زروال تعرفوا راسكم بان حتى نتوما راه واحد بواحد غتجيكم نوبتكم، لان اسماء زروال ما تتخافش من الله وقردات اليد ديال امها، وهي عاد ماتت مازال تتسمع، حيت عارفين بان السمع هو الحاجه الاخرى اللي تيفقد الميت، وقصات تفتل بها الكساكس والمجامر والشياطين دايرين بها باش تبيع المعلقه ب20 ألف ريال. ما بالكم انتم اش غدير فيكم؟ فهمتوا المافيا ديال اسماء زروال، بنت الشاوشبو شعيب زروال وحبيبه حديقي. خوتي خواتاتي، نتوما دابا تتشوفوا الحاله ديال بشرى بالمهدي مزيوده 28 فبراير 1975، والله اعلم بالحاله ديال لاله خديجه مزيوده حتى هي اليوم، واليوم عيد الميلاد ديالها وما بانتش. راه الميديا كاتبين بان الاميره، كاتبين بانها مازال غابره، أميرة لالة خديجة مازال غابرة، وكاتبين بأن غابرة حتى اليوم نهار عيد الميلاد ديالها. واش غنقولكم أخوتي، حسبنا الله ونعم الوكيل، وملك المغرب ها هو طارح حتى هو الفراش، قالتلك لاغريب، هادي 6 أيام لاغريب، عاود طيحاتو دابا في شي كوما ولا راه، المهم بعدا راه السم باين على وجهو بأنه هو كالسم. حسبنا الله ونعم الوكيل. دخلوا اخوتي تويتر بشرى بالمهدي باش تعرفوا، باش تشوفوا الظلم اللي تظلم عليها المافيا اسماء زروال.